النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد ومهم جدا وبيصيب كل الناس، وأحيانا بيسبب إحراج ومشاكل عند بعض الناس. موضوعنا النهاردة عن الإمساك. طب هنتكلم عن إيه النهاردة؟ هنتكلم عن معنى الإمساك وأعراضه وأسبابه ومضاعفاته كمان علاجه. فبالتالي أنت لازم تتابع الحلقة لحد آخرها عشان تقدر تعرف كل ما يخص الإمساك. أول حاجة نبدأ بيها هو معنى الإمساك. الإمساك هو إن الشخص يكون غير قادر على إخراج فضلات الأكل بشكل طبيعي. طيب إيه أعراضه؟ أو إمتى تأكد إن الشخص ده عنده إمساك؟ بيقولك لو كان إخراج فضلات الطعام أو الستول أقل من 3 مرات أسبوعيا. كمان لو كان الشخص بيبذل مجهود في عملية إخراج فضلات الطعام من جسمه، أو كان بياخد وقت طويل في الحمام. كمان إذا كان البراز صلب. ومعروف كمان إن الإمساك بيجي أكتر للستات عن الرجالة، وكمان بتزيد احتمالية حدوث الإمساك مع تقدم السن. طب إيه أسبابه؟ غالبا مرض عضوي أو خلل في أداء الجهاز الهضمي. أمراض زي السكر وكسور الغدة الدرقية وأورام في الأمعاء الغليظة والتهاب المستقيم والشق الشرجي. كمان في الحوامل نتيجة تغير الهرمونات. وبعض الأدوية ممكن تسبب الإمساك، زي أدوية الضغط وأدوية الاكتئاب والدايوريتكس أو مضرات البول. من العوامل النفسية اللي بتسبب الإمساك هي القلق والتوتر، ويمكن دي من أشهر العوامل اللي بتسبب إمساك. طيب إيه مضاعفاته؟ المضاعفات للأسف بتيجي من إن الشخص ضغط على نفسه، بالتالي هيحصل له مشاكل. طيب مشاكل دي زي إيه؟ قالك أول حاجة ممكن يحصل له بواسير، ومع كل مرة يضغط على نفسه عشان يخرج الستول تزيد البواسير وأحيانا بيحصل نزيف. كمان ممكن يؤدي لشق شرجي، وده زي قطع في جدار الشرج. بعد ما عرفنا الإمساك وأسبابه وأعراضه ومضاعفاته، تعالوا بقى نعرف مع بعض النصايح اللي هنقولها للمريض قبل ما نديله الدواء. أول حاجة بنقولها له إنه يغير النظام الغذائي بتاعه. يعني لو كان بياكل نواشف يبطلها، إنه يشرب مية كتير، إنه ياكل أغذية فيها ألياف كتير زي الخضار والفاكهة والحبوب زي الشوفان. كمان بننصحه إنه يلعب رياضة لأنها بتحفز نشاط الأمعاء. وبننصحه نصيحة مهمة جدا، وهو إنه يحدد لنفسه ميعاد يدخل فيه الحمام، يعني مثلا 2 مرات في الأسبوع حتى لو هو مش محتاج لده، بحيث يعود جسمه إنه يخرج الستول أو فضلات الأكل في ميعاد محدد. وصدقوني نفسيا العملية دي الجسم بيتعود عليها. طيب إمتى أنصح الشخص ده إن هو يروح لدكتور متخصص؟ أول حاجة بيقولك لو كان الشخص ده حاسس إن في حاجة خارجة من الشرج، لأن دي دلالة على وجود بواسير. كمان لو الشخص قالك إنه جاله نزيف، وممكن برضو يقولك إن في ألم شديد مع كل مرة بيدخل فيها الحمام. طيب جينا لأهم جزء لازم تكون ملم بيه، وهو إيه هي الأدوية اللي أنا بديها للشخص اللي عنده إمساك. لازم يكون عندك معلومة حاططها في ودنك، هي إن الإمساك نوعين. في نوع اسمه Abnormal Transit Constipation، ونوع آخر اسمه Normal Transit Constipation. يعني إيه الكلام ده؟ Abnormal Transit Constipation يعني حركة القولون بطيئة، بالتالي دفع البراز في الأمعاء هيكون بطيء، بالتالي البراز هيفضل فترة أطول في الجسم، فالجسم هيضطر يمتص منه المية لحد ما ينشف. في الحالة دي أنا بعالجهم إزاي أو بديهم أدوية إيه؟ إحنا هنديهم حاجة تزود من حركة القولون، زي مادة فعالة اسمها تريمبيوتين. مثال شهير عليها دواء اسمه جاستريج، وتركيزه 200 مللي جرام، جرعته 3 مرات يوميا قبل الأكل. طب فاكرين مادة الميتوكلوبراميد اللي اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات؟ فاكرين لما قلنا إنها بتعالج القيء والغثيان؟ طب إيه رأيك بقى لو قلتلك إن مادة الميتوكلوبراميد دي ممكن نستخدمها لعلاج الإمساك، لأن ليها دور فعال في دفع الطعام من المعدة للأمعاء؟ طب فاكرين إيه هي الأسماء التجارية المشهورة لها؟ بالظبط، دواء اسمه بريمبران، ودواء آخر اسمه بلاسيل. الجرعة قرص قبل الأكل بساعة 3 مرات يوميا. أو بنستخدم بعض الأدوية اللي بتحتوي على نبات السنة، زي دواء اسمه سينالاكس، وده بيبقى دواء شرب بتركيز 17 مللي جرام يوميا. أو مادة اسمها بيساكوديل، ودي مادة فعالة دورها إنها تزود انقباض العضلات فتدفع فضلات الطعام في الأمعاء. مثال عليها دواء من نفس المادة الفعالة بس بيكون سبوزيتوري أو لبوس. دواء آخر اسمه مينالاكس، وده هياخد منه قرص أو 2 قبل النوم. ثانيا نورمال ترانزيت كونستيبيشن. طب دي معناها ايه؟ ده بيبقى شخص حركة القولون عنده سليمة، لكن عنده مشكلة في صمام الفتح أو عضلة التحكم منع خروج البراز. طب ايه بنستخدمه او ايه الأدوية اللي بنديها له؟
ممكن نستخدم أملاح مغنيسيوم ولها اسم دارج وهو ملح إنجليزي، وفي مصر بنسميها شرب الديدان. ميزتها إنها بتاخد السوائل من الجسم وتحطها مع البراز، وبالتالي بتحول من صلب اللين ويسهل خروجه. طبعا لازم تشرب مية كتير جدا، لأن زي ما قلت الجسم هيفقد مية وبالتالي هيحصل جفاف. ما ننساش مادة فعالة مهمة جدا اسمها لاكتيلوز، وده عبارة عن سكر لا يمتص. مشكلته إنه بياخد وقت على ما يبان مفعوله، ممكن يوصل من 12 ساعة ليومين، لكنه هو الأأمن في الحمل. مثال على مادة اللاكتيلوز دواء من نفس اسم المادة الفعالة لاكتيلوز، ودواء آخر اسمه هدوفلاك. طب سؤال، هل مريض السكر ينفع ياخد دواء لاكتيلوز؟ الإجابة طبعا ينفع، وده لأن احنا قلنا إن السكر ده لا يمتص، وبكده مش هيأثر على مريض السكر. كمان ممكن نستخدم زيوت زي زيت الخروع وزيت البرافين، بس لها عيب في إنها بتعمل تقلصات وبتقلل امتصاص الفيتامينات زي فيتامين كي وإي ودي وإيه. ثالثا والأهم، في بعض الناس بيكون عندهم إمساك من فترة طويلة، بنسميه الإمساك المزمن. طب ده بنديله إيه؟ بنديله مادة زي اللابيبروستون، بيمنع امتصاص الصوديوم كلورايد من القولون، وبالتالي البراز بيفضل فيه مية، إذن هيسهل خروج البراز من جسمه. وده لأن عملية امتصاص الصوديوم بتتوقف على وجود مية، فلو أنا منعت امتصاص الصوديوم بالتالي هخلي المية موجودة في البراز. طب لو جالك شخص عنده إمساك وقالك إن هو حاول يضغط على نفسه عشان يخرج البراز لكنه ما قدرش، وبقى حاسس بألم ومش قادر يدخل الحمام تاني، هتعمل إيه؟ بكل بساطة هتقوم جاي مديله دواء للإمساك زي اللي قلناه من شوية، وهتديله مخدر موضعي بحيث إن هو ما يحسش بالألم ده. مخدر موضعي زي مادة فعالة اسمها ليدوكاين، موجودة في دواء مشهور اسمه بروكتوفور، وليه بدائل كتير زي اتش فورميولا وغيرها. يا ريت بقى تسأله إن كان في نزيف أو لأ، وإذا حس إن في حاجة خارجة من الشرج برضه يقول، ولو الألم استمر حتى لو مفيش إمساك بعد كده يا ريت توجهه لطبيب متخصص. تعال بقى نشوف الكام نقطة دول. أول حاجة بيقولك ليه بيحصل للحامل إمساك. أول حاجة لزيادة البروجسترون، والهرمون ده بيخلي عضلات الجسم ترتخي، وبالتالي عضلات الأمعاء هترتخي فهتقل حركة الأمعاء فيحصل إمساك. كمان ممكن يحصل إمساك نتيجة ضغط الجنين على الجهاز الهضمي للأم. كمان نتيجة إن الحوامل بياخدوا أدوية فيها حديد، وبالتالي من الأعراض الجانبية للحديد هو إنه يحصل إمساك. طيب إيه أأمن دواء ممكن نديه للحوامل؟ هو دواء لاكتيلوز أو أي حاجة فيها المادة الفعالة لاكتيلوز. طب بالنسبة للرضع ليه بيحصل إمساك؟ أول حاجة نتيجة حبسه للبراز لو حس بألم أثناء إخراجه. كمان في الجو الحر بيبقى محتاج سوائل أكتر، فلو ما توفرتش السوائل هيحصل إمساك، خصوصا للرضع اللي بيعتمدوا على الحليب الصناعي. كمان في حالة الحليب الصناعي لو زادت كمية الحليب عن كمية المية اللي داب فيها. طبعا الوجبات الصلبة بتسبب إمساك، كمان الإصابة بعدوى ممكن تسبب للطفل إمساك. أأمن حاجة ممكن أديها للرضيع جليسرين لبوس مخصص للرضع، وفي منه جليسرين للكبار، ولكن ما ينفعش أديه لطفل رضيع لأن تركيز الجليسرين بيبقى أعلى، وده ممكن يشكل خطر على الطفل. تعالوا بقى نشوف كام صورة كده مع بعض. الصورة الأولى اللي قدام حضراتكم دي بتوضح الطريقة الصحيحة للجلوس أثناء إخراج البراز. في الشكل اللي على الشمال واضح إنه قاعد بشكل مظبوط، لكن في الحقيقة الشكل ده ما يناسبش القولون إطلاقا. لو بصينا لشكل القولون هنلاقي مش مظبوط خالص، بالتالي هيحصل ألم أثناء خروج البراز، ولو في إمساك كمان هيزود الطين بلة. أما الشكل على اليمين بيوضح شخص قاعد يمكن يكون مش مظبوط قوي، لكن دي أفضل وضعية تناسب القولون، بالتالي حتى لو عنده إمساك هيسهل خروجه وهيقلل الألم. الصورة التانية اللي قدامكم هي صورة لإحدى مضاعفات الإمساك، وهي البواسير. لو تلاحظوا الأوردة ممتدة خارج جدار الشرج، طبعا دي بتسبب ألم شديد للشخص. ممكن نبقى نعمل حلقة خاصة بالبواسير بعد ما نخلص الكورس بتاعنا. أما بقى الصورة التالتة اللي قدامكم دي بتبين برضو واحدة من مضاعفات الإمساك، وهي الشق الشرجي أو الشرخ، وده زي ما قلت عبارة عن قطع في جدار الشرج. طبعا بيكون في ألم شديد للشخص بيخليه خايف حتى إن هو يخرج البراز من جسمه، وبالتالي بنديله زي ما قلنا حاجات مخدر موضعي عشان يقدر يستحمل الألم اللي بيحصل.
منظمة الصحة العالمية بتقول إن العرض اللي هنتكلم عنه النهاردة ده هو تاني أكبر قاتل للأطفال. بيقولك إن 1 من كل 5 أطفال بيموت بسبب المرض ده، يعني حوالي 2.5 مليون طفل سنويا بيموتوا بيه. حوالي 2.5 مليار حالة بتصاب بيه سنويا. وعلى الرغم من خطره إلا إن الوقاية منه وعلاجه أسهل ما يكون. هو السهل الممتنع، القاتل الصامت. أهلا بيكم مرة تانية، وبنرحب بيكم في الحلقة الرابعة من كورس الOTC، ومستمرين في السلسلة الخاصة بالأمراض اللي ممكن نتعرض لها في الصيدلية بخصوص الجهاز الهضمي. النهاردة موضوعنا عن الإسهال. العلماء قسموا الإسهال ل3 أنواع. أول نوع هو أوزموتيك دايريا، في حاجة بتجذب السوائل من الجسم للأمعاء، وده بسبب إن في سكر زي السوربيتول لا يمتص، بالتالي هيحصل إنه الجسم هيفقد سوائل ويرسلها للأمعاء عشان تقدر تتخلص من سكر السوربيتول، وده موجود في حاجات زي الحلويات زي العلكة أو اللبان. تاني نوع معانا هو السكريتوري دايريا، وفيه الجسم بيفرز سوائل في الأمعاء من غير ما يكون فيه سبب، وده ممكن يكون ناتج عن عدوى أو بعض الأمراض أو بعض الأدوية. تالت نوع معانا اسمه اكزوديتيف دايريا، وده بيكون فيه دم في البراز، ممكن يكون بسببه قرحة أو التهابات. طيب إيه أعراضه؟ قالك انتفاخ أو مغص، أو إنه يكون فيه براز رخو أو براز مائي، كمان الشعور بالقيء أو الغثيان، كمان ممكن في حالات متأخرة يسبب فقدان للوزن أو حمى. طيب لو جالك مريض الصيدلية بيقولك يا دكتور أنا عندي إسهال، إيه اللي هيدور في دماغك ساعتها؟ اللي هيدور في دماغك هو إن أنت هتفكر في حالة من 2، يا إما يكون الإسهال ده بسبب عدوى، أو إن الإسهال ده مفيش عدوى فيه، يا إما هيكون انفكشن أو نون انفكشن. تعالوا نبدأ بالنون انفكشن. إيه أسباب النون انفكشن أو الحالة اللي ما بيكونش فيها عدوى ولكن بيكون فيه إسهال؟ أول حاجة ممكن يكون في حاجة اسمها لاكتوز توليرانس، ودي معناها إن الجسم ما بيمتصش اللاكتوز، بالتالي الجسم بيفقد مية عشان يقدر يخرج اللاكتوز ده بره الجسم. ممكن يكون بسبب سباستيك كولون، ودي معناها تقلصات في القولون. ممكن يكون بسبب ضغط نفسي وعصبي اللي هو الاسترس. ممكن يكون بسبب أدوية زي المضادات الحيوية زي بريمبران اللي حكيناه في المرة اللي فاتت، زي أدوية زي الكولشيسين ومضادات الحموضة. طيب إيه علاج النون انفكشن؟ أول حاجة لازم أكتب محلول جفاف، خاصة في حالات الأطفال. أما الكبار فأنا ممكن أنصحه إن هو يشرب سوائل كتير ومية. محلول جفاف زي حاجة اسمها هيدروسيف، بنحط كيس على نص كوباية مية أو 200 سنتي مية، بعد كده تاخد معلقة أو 10 سنتي بعد كل 2 مرات إسهال. في حالة النون انفكشن العلاج بيكون حاجة توقف حركة الأمعاء الزايدة، فبندي أدوية فيها المادة الفعالة لوبراميد زي دواء اسمه إيموديوم، وده بيقلل حركة الأمعاء، بالتالي يمتص السوائل، وبيبقى الجرعة بتاعته 2 كبسولتين في أول جرعة وكبسولة بعد كل تبرز، وأقصى جرعة تكون 8 كبسولات في اليوم. ممنوع في حالات إن يكون في دم وسخونية، ممنوع للأطفال، ممنوع لو كان السبب التهاب بكتيري. احنا قلنا إن الحاجات والأدوية اللي هنقولها دلوقتي هي للنون انفكشن، التهاب بكتيري معناها إن في انفكشن، فما ينفعش استخدم مادة اللوبراميد في حالة الانفكشن. كمان ممكن أدي للكبار دواء آخر اسمه لوموتيل، والمادة الفعالة فيه اسمها ديفينوكزيلات، ويبقى فيه مادة أخرى اسمها أتروبين. دورهم ان هم بيمتصوا المية من البراز، بالتالي يحصل ان هو يتصلب ويرجع لوضعه الطبيعي. بناخد منه قرص 2 مرات يوميا. كمان ممكن ندي دواء زي انتينال، المادة الفعالة فيه نفروكسازايد، وهو يعتبر مطهر معوي، بناخد منه قرص 4 مرات يوميا. ده كده بالنسبة للكبار. طيب بالنسبة للأطفال ايه اللي ممكن اديه للاطفال؟ اول حاجه لازم تكون حاططها في دماغك انه الاطفال ما بيبلعوش اقراص، بالتالي اي حاجه هطلعها للطفل لازم تكون دواء شرب. فمن سن 2 لحد سن 6 سنين ممكن اطلع انتينال، والماده الفعاله فيه نفروكسازايد، وهو يعتبر مطهر معوي. الجرعه بتاعته 2.5 ل 5 مللي 3 مرات يوميا قبل او بعد الاكل، لانه ما بيتاثرش بحمض المعده. اما لو كان اكبر من 6 سنين فانا ممكن ادي 10 مللي. ما ينفعش استخدم مادة النفروكسازايد لأطفال أقل من 2 سنين.
كمان ممكن ندي المادة الفعالة كولين اللي بتقلل تقلصات الأمعاء، ودي موجودة في أدوية زي دواء اسمه كابكت. الدواء ده آمن للحوامل وآمن للأطفال، بالتالي الجرعة بتاعته 5 ملي للأطفال عند 6 سنين و15 ملي للأطفال فوق 6 سنين 3 مرات يوميا. كمان الجرعة للكبار 15 ملي من 3 ل 6 مرات. كمان الأدوية اللي فيها المادة الفعالة أوكتا هيدرال سمكتيت، دي موجودة في دواء زي سمكتا، وده ينفع في حالات الأطفال أقل من سنة، بندي معلقة صغيرة 3 مرات يوميا. أما في حالة الكبار فأنا ممكن أدي 3 معالق كبيرة 3 مرات يوميا. اتكلمنا عن النون انفكشن وعلاجها، تعالوا بقى نتكلم عن الانفكشن أو الإسهال اللي بيجي نتيجة عدوى. هيكون حاجة من ال3 حاجات دول، يا إما يكون عدوى فيروسية أو عدوى بكتيرية أو عدوى بسبب الأميبا. هنبدأ بالعدوى الفيروسية. طب إيه أعراضها؟ الشكل فيها البراز بيبقى ووتري، بيبقى عامل زي المية. كمان في الغالب بيكون مصحوب بارتفاع حرارة، ودرجة الحرارة ممكن توصل ل 38. لكن ما بنعتمدش على الحرارة في تشخيص حالة الإسهال، وده لأن العدوى البكتيرية والعدوى الفيروسية الاتنين بينتج عنهم حرارة. طيب بنفرق إزاي؟ بنقدر نفرق ما بينهم من خلال نشاط الطفل بعد زوال الحرارة. يعني لو لقينا الطفل فاق وبقى كويس بعد زوال الحرارة، إذن دي كانت عدوى فيروسية. أما لو كانت الحرارة راحت والطفل لازال همدان، إذن دي عدوى بكتيرية. طيب ايه علاج العدوى الفيروسية؟ زي ما قلت بنفقد مية كتير، بالتالي ممكن يحصل جفاف، فانا لازم ادي محلول جفاف. هنعالج الاعراض، وبالتالي هنستخدم مسكن للحرارة، لان زي ما قلت الحرارة بترتفع لحد 38، فانا لازم ادي حاجة تكون خافضة للحرارة. مادة المشهورة والأأمن للأطفال والحوامل هي مادة البارستامول. كمان ممكن نعمل شوية كمادات بمية باردة، وبلاش تلج، لان التلج بيعمل فازو كونستريكشن، بيعمل انقباض للاوعيه الدمويه، فبيقلل الحراره، بس بتبقى تقليل حراره مزيف. يعني ممكن يوهمك ان الحراره قلت، لكن الطفل جسمه لازال درجه الحراره فيه عاليه، بالتالي ما ينفعش استخدم تلج. يفضل ان انت تعمل كمادات بميه بارده فقط او ميه من الحنفيه. اتكلمنا عن الاسهال الفيروسي، تعالوا نتكلم عن الاسهال البكتيري. درجه الحراره بتبقى برضو مرتفعه، بتوصل لدرجه حراره 40 درجه مئويه. كمان الإسهال ما بيكونش إسهال مائي، ولكن بيكون البراز لين. إزاي أفرق ما بين الإسهال البكتيري والإسهال الفيروسي؟ طبعا مش هنعتمد برضه على درجة الحرارة، لكن هنعتمد على اللي هيحصل للطفل بعد ما الحرارة دي تروح. فلو الحرارة راحت والطفل كان فايق وكويس، إذن الإسهال اللي عنده ده كان إسهال فيروسي. أما لو كان الطفل لسه همدان وحاسس إن هو تعبان، إذن ده إسهال بكتيري. طيب إيه العلاج؟ زي ما قلت هنفقد مية، بالتالي لازم يكون في محلول جفاف. طيب بعد كده نعمل ايه؟ لازم نعالج الاعراض اللي ظهرت مع الاسهال، زي درجة الحرارة المرتفعة، فانا ممكن اديله مادة فعالة تخفض الحرارة زي المادة الامنة للاطفال والحوامل اللي هي البارستامول. كمان ممكن نعمل شوية كمادات بمية من الحنفية، وما ينفعش تستخدم تلج، ولان التلج ده بيعمل فازو كونستريكشن، بيعمل انقباض للاوعية الدموية، بالتالي ممكن يوهمك ان الحرارة قلت، لكن الحرارة ما قلتش عند الطفل. اذا المفروض ان احنا نستخدم مية باردة من الحنفية عادي. كمان العدوى الفيروسية بيقولك بتستمر 4 أيام، أما العدوى البكتيرية لأ، ممكن تستمر لو متعالجتش. طيب إيه العلاج الدوائي اللي أنا ممكن أديه في حالة إسهال نتيجة عدوى بكتيرية؟ هدي المادة الفعالة اللي قلناها اسمها كولين، اللي موجودة في دواء اسمه كابكت، وده آمن للأطفال والحوامل. كمان في كابكت مركب بيبقى فيه مادة الكولين معاها مضاد حيوي عشان أقضي على البكتيريا. ممكن أدي أنتينال اللي برضو لسه متكلمين عنه، ده عبارة عن مطهر معوي وفيه المادة الفعالة نفروكسازايد. كمان ممكن ادي دواء اسمه ستريم، المادة الفعالة فيه سلفا ميثوكسازول، وكمان مادة اخرى اسمها ميسوبريم. الاتنين دول بيشتغلوا كمضاد حيوي في مجموعة السلفا، ودي بتقضي على البكتيريا. ممكن ندي المادة الفعالة نفروكسازايد اللي موجودة في دواء اسمه دايكس، بناخد منه كبسولة كل 6 ساعات في حالة الكبار. اما في الاطفال من 2 ل 6 شهور فاحنا ممكن ناخد 2.5 ملي كل 12 ساعة، واكبر من 6 شهور ممكن ناخد 5 ملي. كمان ممكن ندي دواء مشهور اسمه ستريبتوكين، بيبقى فيه المواد الفعالة كليوكينول، ودي تعتبر مضاد للفطريات، ومادة الاستريبتوميسين والسلفاسيازول، ودي تعتبر مضادات حيوية. كمان مادة أخرى اسمها هوماتروبين، ودي بتقلل من إفراز الإنزيمات. لو المريض بيشتكي إن فيه مغص مع الإسهال، فأنا بديله مطهر معوي زي المادة الفعالة نفروكسازايد اللي موجودة في دواء أنتينال، ودواء آخر اسمه دورتازايد. اتكلمنا عن الإسهال الفيروسي والإسهال البكتيري، تعالوا نتكلم عن آخر نوع وهو الإسهال الناتج عن وجود أميبا. في الإسهال ده ما بيبقاش فيه حرارة خالص، كمان ريحة البراز بتبقى سيئة جدا، والستول بيبقى لونه أخضر، وبيبقى فيه ميوكوزا، بيبقى فيه مخاط.
كمان ممكن يكون في دم خارج مع البراز. طيب ايه العلاج بتاعه؟ برضه هنفقد سوائل، اذا لازم ندي محلول جفاف. طيب ايه الادويه اللي ممكن اديها له؟ ممكن اديله الماده الفعاله مترونيدازول اللي موجوده في دواء مشهور اسمه فلاجيل، لان ماده المترونيدازول دي مضاده للفطريات. كمان موجوده في دواء اخر اسمه اميروزول، الجرعه بتاعتهم بتبقى قرص 3 مرات مع الاكل. كمان في ماده فعاله اسمها تينيدازول، ودي برضو بتبقى مضاده للاميبا، موجوده في دواء اسمه بروتوزول. الادويه المضاده للاميبا لازم استخدمها لفتره معينه وهي 10 ايام عشان اقدر اقضي على الاميبا بكل اشكالها. وبكده نكون عرفنا كل ما يخص الاسهال وعلاجه وازاي نتعامل مع الحالات في الصيدليه. هنتكلم النهاردة عن حالة غريبة جدا بتجيلنا الصيدلية، ويمكن كل معلوماتنا عنها ان احنا لازم نخليها حد يخضها او ان احنا نشربها مية، لكن العلاج الدوائي ما نعرفش عنه اي حاجة. الفيديو ده برضه هنتكلم عن كل العلاج اللي ممكن نديه لشخص عنده الحالة اللي هنتكلم عنها في الفيديو النهاردة هنتكلم عن الزغطة، او في بعض البلدان بيسموها الحزوقة. سبب الزغطة هو انقباض في عضلات الحجاب الحاجز، والانقباض ده بيكون متكرر ولا إرادي، يعني بيحصل غصب عننا وما بنكونش متحكمين فيه. طب ايه هي أسباب الزغطة؟ أول حاجة بيقولك المشروبات الغازية أو الكحولية، شخص بيشرب حاجة ساقعة أو اللي بيشرب خمور كتير بيجيله زغطة. كمان جفاف الجسم، يعني نقص السوائل. كمان لو حد بياكل بسرعة، لأنه كده بيعتمد إن هو يدخل هواء مع الأكل، بالتالي هيحصل امتلاء للمعدة فهتضغط على عضلة الحجاب الحاجز فيحصل زغط. كمان الضحك أو البكاء أو الكلام لمدة طويلة. بعض الناس هتشعر إن دي حاجة غريبة، وإزاي يعني الضحك والبكاء، ولكن فعلا اللي بيضحك كتير أو بيبكي كتير ممكن يحصل زغط يأثر على عضلة الحجاب الحاجز فتفضل تنقبض وتنبسط. كمان ممكن يكون سببه الجوع والصيام لفترة طويلة. ممكن برضو يكون بسبب تناول شطة، فلفل حار. عموما الأطعمة الحارة بتسبب الزغط. كمان ممكن يكون بسبب تناول طعام سخن وبعدها أشرب مشروب ساقع، واحد مثلا بيشرب شاي سخن وبعدها يقوم جاي شارب عصير. بعض الفيتامينات نقصها بيؤدي إلى حدوث الزغط. كمان إن يكون الشخص عنده التهابات في لسان المزمار، أو يكون عنده التهاب في الرئة أو الحجاب الحاجز. وفي حالات نادرة وبتبقى عند كبار السن بس، لما يكون في أورام في لسان المزمار، أو يكون أورام دي موجودة في الرئة أو الحجاب الحاجز، أو جلطات دماغية. كمان ممكن يكون في قرحة معدية هي السبب في وجود الزغط. أمراض أخرى زي السكري، الناس اللي عندهم مرض السكر، الشخص اللي عنده قيء اللي بيقعد يرجع كتير برضه بيجيله زغط. نقص الأكسجين، الشخص اللي بيبقاش بيتنفس أو كاتم على نفسه حاجة معينة، ده بيبقى عنده مشاكل، بالتالي ممكن يحصل له الزغط. كمان الشخص، يعني دي حاجة غريبة برضو، الشخص اللي بينتقل من مكان حار لمكان بارد، يعني زي مثلا لما تكون ماشي في الشارع والجو حر وبعد كده تخش مكان فيه تكييف. طب في سؤال مهم دلوقتي، هل الزغطة ممكن تكون دليل على مرض خطير؟ للأسف أيوه. في بعض الأحيان بيكون الشخص عنده زغطة نتيجة لوجود فشل كلوي، وفي بعض الأحيان ممكن يكون موجود التهاب رئوي حاد، وفي بعض الأحيان ممكن يكون موجود أورام في المخ، بس ساعتها هتكون الأعراض زيادة عن الزغطة. بعض الحالات بيكون عنده كحة، لكن الكحة دي بيخرج معاها دم. حالات أخرى بيكون عنده قيء أو فوميتنج. بعض الحالات بيكون مش قادر ياخد نفسه، أو إن الزغطة مأثرة على النوم وممارسته لحياته الطبيعية. طيب مبدئيا كده، طالما الموضوع مش بقاله فترة كبيرة ومفيش أعراض تدل على وجود خطورة للمريض، فأنا ممكن أقوله يعمل شوية حاجات بدون علاج هتخلي الزغطة تروح. النصايح اللي هقولها للشخص اللي عنده زغطة هو إني أخليه يتنفس داخل كيس بلاستيك. طب ليه؟ الكيس البلاستيك هيكون فيه كمية من الأكسجين، لما الشخص هيستخدمها أو هيستهلكها هيتبقى جوه كيس البلاستيك ثاني أكسيد الكربون، بالتالي الرئة لما هتحتاج لأكسجين هيحصل لها إن هي تزداد أو هتضغط على الحجاب الحاجز، هيؤدي ده لانبساط عضلة الحجاب الحاجز، بالتالي الزغطة دي تروح. تاني حاجة إني أحاول أحفز حاجة اسمها الفيجاس نيرف. الفيجاس نيرف ده هو العصب العاشر من الأعصاب الرئيسية في المخ، وده دوره إيه؟
دوره ان هو بيخلي المعدة المليانة تتخلص من الطعام جواها، فتدي فرصة للحجاب الحاجز انه ينبسط، وبالتالي تنتهي الانقباضات اللي بتسبب الزغط. ودي ليها كذا طريقة. اول حاجة انا ممكن اخليه يشرب مياه ساقعة بسرعة، بالتالي احفز نشاط العصب ده. او ممكن اخلي شخص يخضه، شخص يقف له مثلا ورا الباب ويطلع مرة واحدة في وشه بحيث ان الشخص ده يتخض، بالتالي هيحصل تحفيز للعصب، فهيخلي المعدة تفضي الغذاء اللي فيها او الطعام اللي فيها، بالتالي ينبسط الحجاب الحاجز. كمان ممكن اخليه يتغرغر بمية، او احط سكر على طرف اللسان، كمان ممكن نقرص طرف اللسان، وبالتالي احفز العصب، وبالتالي الزغطة تروح. طب ايه علاج الزغطة بالادوية؟ اول حاجة هشرحها لكم هي كل الادوية اللي بنستعملها لعلاج الزغط. بعد كده هشرح لك الحالات من حيث ان كانت بسيطة او شديدة، وهقول لك كمان امتى توديه للدكتور. تعال نبدأ بالادوية اللي بنستخدمها لعلاج الزغط عموما. اول حاجة مادة فعالة كنا ذكرناها في فيديو قبل كده اسمها الميتوكلوبراميد، عليها دواء مشهور اسمه بريمبران. مادة اخرى اسمها الجابابتين، ودواها المشهور اسمه جابتين. كمان مادة اخرى اسمها كلوروبرومازين، والمادة دي لها دواء او اسم تجاري مشهور جدا اسمه لارجاكتيل. كمان في مادة اسمها هالوبريدول، واشهر دواء ليها اسمه هالادول. كمان في مادة اخرى اسمها كلوروفينرامين، ودي مادة مضادة للحساسية، اشهر حاجة ليها النيورازين. كمان في ادوية بتندرج تحت عائلة اسمها البروتون بامب انهبيتور. العيلة دي بتقلل الحموضة في المعدة، هنشرحها في فيديو لوحدها بعد ما نخلص الامراض الخاصة بالجهاز الهضمي. امثلة عليها دواء اسمه نيكزيوم، في مادة فعالة اسمها ايزوميبرازول. كمان مادة فعالة اخرى اسمها بانتوبرازول، موجودة في دواء اسمه كنترولوك. كمان في حقنة اسمها نيوريل ما بنستخدمهاش غير في الحالات الحرجة. وكمان دواء اخر اسمه باكلوفين، وده يعتبر باسط عضلات. تعال بقى نشوف انواع الحالات اللي هتجيلك الصيدلية. اول حالة هتجيلك بتشتكي من زغطة بس مش عنيفة، كمان بقالها اقل من ساعة بس ما بتقفش. ايه الحل مع الشخص ده؟ هنديله المادة الفعالة كلورفينرامين، ودي تعتبر مهدئ عصبي. الدواء المشهور او الدواء التجاري المشهور لها اسمه نيورازين. كمان بندي معاه دواء اخر اسمه ميتاكلوبراميد، والدواء التجاري المشهور اسمه بريمبران. وندي كمان الجابا بنتين اللي احنا لسه قايلينه من شوية، والدواء المشهور بتاعها جابتين 300، وفي منه تركيز 400. هناخد قرص واحد من كل نوع 3 مرات يوميا. طيب تاني حالة جايلك الصيدلية بتشتكي من زغطة عنيفة ومستمرة لأكتر من ساعتين. ايه الحل معاها؟ الحل بكل بساطة ان انت هتخلط مادتين فعاليتين في سرنجة واحدة. ايه هما المادتين دول؟ المادة الاولى مادة ميتوكلوبراميد اللي موجودة في دواء بريمبران، ومادة اخرى اسمها اليزابرايد اللي موجودة في دواء نوزيلكس. المادتين دول هتحطهم في السرنجة وهتقوم جاي مديهم للشخص اللي عنده الزغطة ده. كمان ممكن ندي حاجة بروتون بامب انهبيتور، ودي زي ما قلنا مواد بتقلل الحموضة. زي ايه طيب؟ زي مادة اسمها ايزوميبرازول موجودة في دواء اسمه نيكزيوم، ومادة اخرى اسمها بانتوبرازول موجودة في دواء اسمه كنترولوك. المادتين دول بنعلقهم او بنستخدم واحدة منهم ونحطها في محلول ملح ونعلقها للشخص بحيث ان هو ياخدها وريد. مرضى الكلى والكبد بيحتاجوا اشراف طبي، فالحل بيكون أمبولات موجود فيها مواد فعالة مخلوطة زي اللي لسه قايلينها من شوية، بس بتستمر مع الشخص. في الحالات العادية الزغطة بتروح، إنما في مرضى الكلى والكبد أحيانا الزغطة دي بتستمر، بالتالي العلاج والحقن دي بيفضلوا مستمرين معاهم. في حالات حرجة جدا الدكاترة بيستخدموا أمبول اسمه نيوريل، وده بقى هنقوله للعلم بالشيء. بيتحط في 15 سنتي محلول ملح، والمحلول ده بيبقى كل 12 ساعة. طبعا ما ينفعش انت كصيدلي تطلعه لأي مريض، ده لازم يكون تحت إشراف طبي هو اللي يقول دي طلعه أو لأ. ودي بتبقى الزغطة فيها يعني بتكون مستمرة والألم بتاعها لا يحتمل. وبكده نكون عرفنا كل ما يخص الزغطة. هي أي نعم حالة غريبة ولكننا بنتعرض لها كتير في الصيدلية.